The world is changed. I feel it in the water. I feel it in the earth. يا دراري السلام عليكم. يا دراري مرحبا بكم في المقطع الثاني ولا الحلقة الثانية من سلسلة حقيقة الماسونية في الراب المغربي. المهم غندوزو للتحليل ديال الكليب ولا ديال الأغنية ديال ديزيدروس. كما شرحت لكم الأغنية إلا جيتو تشوفو التصاور معايا هنايا كنشوفو التصويرة ديال البيك كما قلت لكم عندو لسان مرسوم في الدراع ديالو. هاد اللسان هو لسان ديال واحد الجروب معروف. شو نتوما كتشوفو معايا لسان مرسوم في الدراع ديالو. لسان راه ديال الرولينغ ستون. الرولينغ ستون راه معروفين هما واحد الجروب انجليزي في الثمانينات كان كيغني الروك اند رول مع ديك الحملة تاع الهيبي والروك والروينة الكحلة. ما علينا، غتمشيو غتشوفو باش تأكدو بأن هداك السين ماسوني وسين من علامات الشيطان. غتمشيو غتشوفو واحد ماشي ألبوم ديالهم كامل مسمينو الساتانيك ماجيستي، الملك الشيطاني، ولا اللي بغيتي سميها هادي السمية ديالو بالونجلي سميتو الساتانيك ماجيستي. غندوز لحاجة وحدة أخرى لحقاش راه باين هاد لو سين باين العمى كما كنقولو. والحاجة الثانية نزيد الحاجة الثانية اللي كنا هضرنا عليها هو ديك اللعيبة تاع 19 في الدقيقة 19 كيبان لينا واحد الطربوش كيبان 19. خصكم تعرفوا بأن ديك الرقم 19 واحد الرقم يعني سبحان الله في القرآن. خصك تعرفوا بأن الرقم 19 هو عدد الحروف اللي كتكون كلمة بسم الله الرحمن الرحيم. خصكم تعرفوا بأن أول سورة نزلت على الرسول صلى الله عليه وسلم هي سورة العلق. إلا بديتيها من بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق تا الآخر سورة آخر آية نزلت عليه غتلقى بأن هذيك الآية فيها 19 حرف 19 كلمة بالضبط نزلت على الرسول صلى الله عليه وسلم في بداية الرسالة ديالو. نزلت عليه 19 كلمة. أول حاجة تلقاها الرسول صلى الله عليه وسلم من عند الله سبحانه وتعالى. يعني الرقم 19 منديروش غير هكاك في هاد الفيديو ياك. إلا بغيتو تعرفو أكتر بأن خاصكم تعرفوا واحد الحاجة سميتها علم الحساب في الرياضة في القرآن. حتى شي حاجة محطوطة في القرآن عابة هكذاك زعما فابور، كلشي محسوب كلشي معبور. يعني ما تنتظروش من وحدين شيطانيين ما يحطوش ليكم نتوما داك الشيء معبور ومحسوب. ما علينا ندوزو باش هاد الفيديو ما تكونش طويلة بزاف لحقاش الا جينا نحلو كل حاجة راه بزاف ما يتقال بزاف. ولكن حنا غناخدو ديك العلامات اللي باينين باش ما يلقاوش كيفاش يكذبوهم. من بين العلامات اللي كنا هضرنا عليهم وديك العلامة ديال السلسلة اللي داير الدرسة المسوسة اللي فيها واحد العين، وديك العين اصل ديالها كما كنت قلت لكم في الفيديو الاول اصل ديالها فرعوني. هذيك العين هي عين ديال أوريوس، حورس بالعربية، إله فرعوني. هذوك الفرعونيين كانوا كيعتقدوا أن هاد العين ديال الله ديالهم، وحاشا ولله باش تكون العين ديال الله. كانت كتسمى العين بعين الروح الأمينة. الروح الأمينة هو الله عندهم ياك. هاد العين بما أنها جات في مثلات يعني هو رمز
من رموز الماسونية، لحقاش كنعرفو بأن الماسونية كاملة عندهم واحد العلم سميتو علم التثليث. داكشي علاش دايرين مثلث، مثلث فيه ثلاثة. شنو هما؟ كل نقطة في ديك المثلث كتعني شي حاجة، بما أن ديك المثلث مقلوب عنده يعني هو قالب الآية. وفاش كتكون ماسوني كتآمن بواحد الحاجة سميتها العين الثالثة، يعني هو عنده جوج العينين والعين الثالثة ديالو زعما راها صعيبة بزاف، داكشي علاش كيبينها للناس. العين الثالثة ديالو خاصكم تعرفوا عاوتاني، الا بغيتو تفهموا ما معنى العين الثالثة ساهل، راه اي حاجة قلبتو عليها غتلقاو. العين الثالثة هي واحد النقطة في الشاكرا ديال الانسان، يعني الجسم ديال الانسان فيه واحد النقط تاع القوة ولا النقط ديال الطاقة، المجموع ديالهم 9 الى ما خفت نكذب 9 من بيناتهم العين الثالثة. هذيك العين هو يعني سحر من السحرة تاع فرعون، كانوا علموه كيفاش يستعمل هذيك العين من اجل يعني يجذب الناس ليه ومن اجل استعباد الناس. ما علينا، هادو هما يعني الرموز الظاهرة في هاد الفيديو، من غير هذاك الرمز ديال الراس ولا ديال الجمجمة اللي محطوطة. هذيك الجمجمة اللي محطوطة دانون جانج، خاصكم تعرفوا بأن ديك الجمجمة هي ديال سكولز اند بون. سكولز اند بون شكون هما واحد الجماعة سرية كانت في ميريكان يعني في السبعينات. هذيك الجماعة كانت في عندها واحد لي ريت دو باساج، يعني عندهم واحد العبادات خاص بهم. من بين هذوك العبادات التبجيل ديال الموت. هما بحال كيكبروا بالموت، كيقولوا الموت يعني هي شي حاجة عظيمة، هي في حد ذاتها شي حاجة عظيمة، ولكن هما كيقولوا بأن هذاك الموت راه غير باساج لواحد العالم واحد آخر اللي غنعيشوا فيه ملوك. ولكن ما عرفوش بأن هذاك اللي كيقول لهم هذيك الهضره بانهم يعيشوا ملوك وغيعيشوا ما عرفت شنو وغيعيشوا خالدين، غتعيشوا خالدين، ولكن غتعيشوا خالدين في جهنم ان شاء الله. اما اللي كيدير هاد الريوس ديال الشياطين وديال الموتى، اللي كيبجل الموت يستعمل السحر الاسود باش يوصل شي حويجات للناس، هذاك راه محال. راكم عارفين ربي اش كيتسناو كاع السحرة والمشعوذين شنو كيتسناو من بعد الموت. كاع ما نهضروا على هاد القضية، جهنم وبئس المصير. المهم هاد الفيديو ديالي راه كان ساهل خفيف باش ما نزيدش نطول عليكم. دراري كما العادة كنوصيكم بالبارطاج وكنوصيكم بالاشتراك في القناة، متنساش ديروا لايك. اي حاجة بغيتو تعرفوا اكثر على هاد الفيديو ولا على هاد السلسلة، لحقاش الباقة طويلة كاينين بزاف الفيديوهات غيجيو موراها، بيناتهم الحلقة الثالثة ان شاء الله هو الفيديو ديال الشيطان هو البيك، ومن بعد غادي عاد ندوزو لزوزو وهاديك سليوة وهادوك عبدة الشياطين اللي عندنا في المغرب وباقي مبقاوش يهديهم الله. فاش غنساليو من الراب غندوزو لحاجة وحدة أخرى كاع ما تخافوا. يلا الدراري اش غنقول لكم انا، السلام عليكم.